السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. قبل ما ندخل الفيديو بتاعنا اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. النهارده باذن الله هنتكلم عن حاجه مهمه جدا جدا، وهي انواع العلف. انواع العلف اللي ممكن استخدمها، وكمان انا ممكن استخدم اكل طبيعي او اورجانيك بدون علف. النهارده ان شاء الله حد من الاخوه كتب لي وقال لي اتكلمي عن انواع العلف وافضلهم، واحنا ممكن نربي طيور من غير علف. النهارده باذن الله هقول لك ممكن تربي طيور من غير علف. لكن قبل ما نقول ايه هي انواع الطيور دي او ازاي نربيها من غير علف، اضغطوا لي لايكات كتير كتير، شجعوني انزل لكم دايما كل جديد. اول حاجه كده، ايه الطيور اللي ينفع اربيها من غير علف او بدون اضافات اعلاف؟ اول حاجه كده انا ممكن اعمل تركيبه من البيت تديني نفس نسبه الاعلاف، بس دي في الطيور اللحم. تمام؟ يعني عندي حاجه بعرفها كده، فممكن اعمل لها تركيبه على ايدي كده تقل من. طيب ايه هي الطيور اللي ممكن اربيها من غير علف، او ممكن ان انا يعني اتبعها في البيت عندي من غير ما اشتري اعلاف كتير، عشان الاعلاف غليت طبعا. اي طيور هربيها للبيت عندي، مش مشروع، او للبيت او مشروع بكمية قليلة، ممكن ادخل فيها اكل اورجانيك، هو خضار، برسيم مثلا، مع عيش، مع ردة، نخالة القمح، مع سرس، مع الحاجات دي كلها هتبقى طيور متربية لبيتي. فمش فارقة معايا ان انا اجيب وزن بسرعة جدا، ان انا اوفر في الوقت، مش فارق معايا كل الحاجات دي. انما لو مشروع هضطر ان انا ادخل اعلاف. هقول لكم النهارده افضل انواع العلف، تمام، او شركات العلف. اول حاجه كده، يعني انا لو جايبه شويه بط كده بربيهم للبيت عندي، فانا هربيهم مش هيتكلفوا عليا كتير. ليه؟ لان انا مش هاكل علف خالص، او مش هاكل علف صافي، زي ما باكل مثلا الفراخ اللي عندي اللي انا جايباها مشروع، او البط اللي انا جايباه مشروع عايزه انجزه على طول. لا، انا هدخل حاجات تانية كتير، هدخل حاجات، وانا عامله لكم اكتر من تركيبه عندي على القناه. طيب لو جايبه برضو فراخ بلدي للبيض، ينفع اعيشهم او اكلهم من غير علف؟ ينفع عادي جدا، بس ما تستنيش منهم نسبه. يعني ما تجيش مثلا تكون انت بتاكلي حاجه عاديه او اكل عادي من البيت، مثلا بواقي الاكل عندي، بواقي رز، بواقي مكرونه، شويه خضار، مش عارفه ايه، واجي اقول ده انا باخد نسبه 50% من البيض. ده طبيعي جدا، لانك انت مش مأكله علف بياض، مش صارفه ومكلفه عليهم، بنديهم اي حاجه، فاللي يجيبوه عادي فضل ورضا. مش هندور على نسب. زي ما قلنا زمان كده، امهاتنا كانوا بيربوا على اي حاجه، ما كانش فيه علاف، ما كانش فيه، كان شويه ذره، شويه قمح، شويه عيش، مش عارفه ايه، وكانت الحاجه بتبقى حلوه وزي الفل، وكانت بتجيب بيض. لكن ما نقدرش نقول كانت بتجيب ال100 فرخه بيجيبوا 90 بيضه مثلا، ما نقدرش نقول كده خالص. لكن بنقول بيبقى في بيض، كانوا بيجيبوا بيض. نسبة البيض ايه هي مش مشكلة، لاننا مش هنأكل او مش هنشتري اعلاف من بره. وعادي جدا ان انت تجيبي لك 50 30 فرخة 20 فرخة وتعيشيهم على اكل البيت، مفيش اي مشكلة خالص. بس ما تستنيش نسبة وفيرة من البيض. ايه اللي هيجيبوه هنقول الحمد لله كويس، وكويس ان في بيض، واحنا اصلا ما دفعناش وما غرمناش للعلف. طيب بالنسبة ان انا لو بعمل مشروع هينفع؟ لا، مش هينفع. لابد من تدخل العلف في الاكل بتاعهم، عشان انا عايزه انجز وقت. مش عايزه اقعد اخلي الفراخ عندي 7 8 شهور لما تبيض. انا عايزه الفراخ عندي تبدا تبشر على 4 شهور. فما ينفعش ان انا اجيب زي ما قلت لكم كده اكل، اي اكل، واقول اهو قعدوا 5 شهور، قعدوا 8 شهور، قعدوا 9 شهور ما بيضوش عندي. لا، انا عايزه الفراخ عندي تبدا تبشر على 120 يوم او 125 يوم، فده الطبيعي بتاعهم. طبعا الجو حر جدا جدا النهارده. الفراخ بصوا هنا وعلى السطوح بره، وفتح لهم كده يتهووا، لان الجو حر جدا ومش مستحملين، عمالين يدفنوا نفسهم تحت التبن عشان يحسوا بطراوه شويه يعني. مع اني عامله لهم وصفات دلوقتي للحراره عشان تخفض الحراره في جسمهم، بس طبعا لازم التهويه مهمه جدا جدا في الحر ده. طيب انا دلوقتي عايزه اعرف احسن اعلاف ممكن استخدمها وتحول معايا اوزان عاليه.
الناس قالت لي انت بتستخدمي علف الايمان، فده يعني معناه ان هو احسن علف؟ لا طبعا مش معناه ان هو احسن علف. انا بس عشان متعاقده مع المصنع، او ان انا ليا اسمي في المصنع، فبنزل شغل من هناك، فبشتغل علف الايمان وبالنسبه لي اقرب لي. بس لكن انا كنت بشتغل علف فيدي ميكس ممتاز جدا جدا. فيدي ميكس علف جميل حلو قوي يعني. كمان من العلف الحلوة علف الدقهلية، حلو جدا جدا. يعتبر من العلف الغالية شوية بس حلو. حلو يعني في تحويل اوزان عالية وحلوة، ما فيهوش نسبة سموم عالية. كمان الفيدي ميكس ما فيهوش نسبة سموم عالية. ممكن الايمان فيه شوية نسبة سموم عالية شوية، لكن بنتخطاها يعني، او بنعمل اللازم عشان ما يفرزش سموم عالية قدام الفراخ. يعني ما بنحطش العلف في مكان دافي، ما بنحطش علف كتير قدام الطيور عشان ما تسخنش ونسبة السموم تعلى او تطلع. فماشيين عليه تمام كويس جدا. عندي علف انتاجي اهو 18 بمشيه عليه الفراخ دي، ده الايمان. لكن انت ممكن تستخدمي في شركات كتير في الفجر علف وتحسن جدا. الفجر عاد علف ممتاز ما شاء الله. كان الاول مش قد كده لكن عاد حلو جدا. في كمان الوادي، علف الوادي حلو برضو ممتاز حلو. فشوفي انت عندك ايه واشتغلي منه علف يكون كويس. مش شرط ان هو يكون غالي جدا عشان نقول علف ده غالي حلو. العلف ده غالي يبقى حلو وكويس؟ لا طبعا. كمان عايزه انوه عن حاجه معينه. في بعض اعلاف بتبوظ الدوره بتاعه بتبوظ الدوره في المزرعه عند ناس كتير. يعني انا ممكن اجيب علف يدمر لي الدوره بتاعتي، بمعنى ان علف يكون سمومه عاليه او عنده او في سوء في التخزين بتاعه، فسوء التخزين ده يدمر الدوره بتاعتي كلها، او السموم عاليه جدا مع سخونه المكان. يعني مثلا في ناس في مصنع معروف ان ده العلف بتاعه فيه بيضيفوا له نسبه سموم عاليه، فبيتاخد بيتحط في مكان دافي، ينزل للفراخ يطلع سموم في جسمهم او يظهر السموم اللي في جسمهم. تلاقي الفرخه تبدا يظهر عليها حاله السموم، اسهال مستمر او اسهال دايم، اسهال مزمن. يعني عندهم عالجت كتير والاسهال ما بيروحش، فده سموم عاليه. نبدا نلجأ بقى لمضادات السموم. مضادات السموم نبدأ ننزل مضادات سموم بقى إذا كانت كيماوية يعني أدوية، أو مضادات سموم طبيعية زي خل التفاح، زي البتادين، زي الخل الأبيض. فكل ده ممكن نستخدمه كمضاد سموم قوي جدا. لكن في اعلاف ممكن تبوظ الدوره. والاهم من كده بقى ان انا انظم حكايه العلف بتاعي، بمعنى ان انا لما انزل علف سوبر كمراحل أولية. يعني كل مرحلة من عمر الطيور بيبقى ليها علف معين، وليكن عمر يوم مثلا لحد عمر 16 17 يوم 23% السوبر، وأغير على 21% السوبر برضو. ولو هنزل ناهي هنزل 19% السوبر برضو، مش هنزل علف عادة غير الأعمار الكبيرة. فبرضو دي خطوة مهمة جدا. والعلف العادة بيبقى مكتوب عليه علف بادي نامي، انما السوبر بيبقى مكتوب عليه علف سوبر. كل الحاجات دي مهمة جدا جدا ان احنا نعرفها كويس. عايزة اقول لكم ان سوق الطيور شغال، اشتغلوا. ما تيجوش تقولوا ده الاسعار غالية والعلف غالي. ما هو سوق الطيور شغال والاسعار عالية، فلازم نشتغل، مش هينفع نوقف شغلنا واكل عيشنا. فمش هينفع نركن ونقول لا احنا وقفنا، مش هنشتغل الايام دي عشان العلف غالي. لو حسبتوها هتلاقوا كمان كل الطيور غالية وكل الاسعار غالية. حبيت بس اتكلم النهارده عن انواع العلف، واقول لكم ان فعلا في علف بيدمر الدوره، في علف ممكن يبوظ لك شغلك كله، في انواع علف مش كويسه. طب انا لو جبت شكاره علف ولقيت الفراخ عندي اتغيرت، جالها اسهال اخضر، او الفراخ بدات تسيف عندي يعني تخس وتنشف جامد، هقوم بسرعه مغيره نوع العلف، وشكاره العلف اللي انا جايباها اقوم رمياها في المكان اللي انا اشتريته منه. مش عايزه العلف ده، غيرهولي بنوع مختلف. ما تخليش اي تاجر يقنعك بنوع علف معين. عشان تقتنعي بنوع علف معين لازم تكوني واخداه عن تجربه، او حد مربي مديهولك. ما تروحوش عند تاجر يكون متعاقد مع مصنع معين يقولك لا خدي العلف ده كويس قوي، العلف ده ممتاز. لا مفيش كده خالص. انا عشان قبل ما اخد علف لازم اكون مجرباه او واخداه عن تجربه، او حد مجرب وقايل لي عليه. يا رب الفيديو يكون فيه معلومه فادتكم النهارده. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.